Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr هاد لا فيديو هادي غتكون على لا Champions League. غتبقى سبيسيال Champions League. كما كتشوفوا انا ديجا جابت فلاش سكور دونك l'analyse غادي تكون على الماتش ديال جوفنتوس كونتر l'Olympique Lyonnais وماتش ديال مانشستر سيتي كونتر ريال مدريد. قبل ما نعطيكم l'analyse déjà les premiers matchs de l'Europa League ديال mardi le plus tôt le mercredi جبنا imperfect 3 sur 3. L'analyse était top du top. Donc الخدمة غادا مزيان. J'espère ان l'analyse ديال هاد الماتش هما غيكونوا مزيان وان شاء الله غادي يدخلوا. نعطيكم لي ميور كوت في هاد لي ماتش لي ميور كوت بوسيبل في هاد لي ماتش و بيان سور دي شوا اللي غادي يكونوا بلوز او موان فيار. Donc le premier match عندنا جوفنتوس contre l'Olympique Lyonnais. حنا كاملين عارفين بلا جوفنتوس خسرت مع الأولمبيك ليوني في الماتش الي ب 1-0، يعني خسروا في فرنسا ب 1-0. كان داك الماتش كان نورمالمون رونالدو، كانت ليكيب تقريبا او كومبلي، ها هما ليكيب كانت تقريبا او كومبلي. ولكن الأولمبيك ليوني كان دار ان تري غون ماتش، كانوا لعبوا مزيان وقدوا انهم يربحوا. بيان سور هاد الماتش هذا الماتش روتور ملعوب في لاليونس ارينا، ولكن اويكلو يعني ما كاينش الجمهور. تقد تكون ان افونتاج بالنسبه للاولمبيك ليوني، ولكن لا جوفنتوس بيان سور عارفينها شامبيون ديطالي. كما كتشوفوا لي دو ديرنيو ماتش ديالها في السيريا كانت خسراتهم. علاش؟ حيت طوغناو ليفيكتيف، حيت بغاو يرتاحوا اللعابه باش يوجدوهم لهاد لو ماتش هذا. دونك كان كيبان لامبورطونس ديال هاد لو ماتش هذا ديال الاولمبيك ليوني بارابور لي ماتش ريستون اللي بقاو ديال لا سيريا. حاجه اخرى، الاولمبيك ليوني ولا لا ليغ 1 اون جينيرال يعني فرنسا ما كملوش لو شامبيونا، دونك ما بقاش عندهم ديك لا كومبيتيسيون، بقاوش يلعبوا دي ماتش اميكو. ها هما لو نيفو ديالهم ملي رجعوا يعني في لي ماتش اميكو تقريبا الى بون، ولكن لي زيكيب ماشي توب دو توب، يعني سو سون دي زيكيب اللي موين. اخر ماتش ديالهم ديال لا كوب كانوا زيرو باريس سان جيرمان وخسروا لي بينالتي، ولكن هذه ماشي ريفيرونس حيت بي اس جي كانت يلاه دات اون كوب قبل وما كانش لاعب امبابي، يعني كانوا لي زابسونس. المهم باش ما نطولش عليكم، هاد لو ماتش هذا عندي انا سون برونوستيك غنمشيو البيت 365. نشوفوا لي كوت ديال لو ماتش. دونك ها هو ماتش ديال جوفنتوس كونتر l'Olympique Lyonnais. بالنسبه ليا وفو لي كومبوزيسيون اللي غادي يقدروا يدخلوا في هذا الماتش هذا، نورمالمون لا جوفنتوس غادي تربح لوجيكمون. خاصها مينيموم 1-0 باش يمشيو لي برولونغاسيون، وإلا بغاو يتكاليفيو خاصهم 2-0 ولا ما يتمارك عليهم حتى شي بيت. دونك كوت ديال جوفنتوس رابحه مينيموم 1-0، كوت 1.44 كتبان ليا تري لوجيك فيابل. اللي بغا يغامر كاينه جوفنتوس تو كواليفاي نورمالمون. الا ماركاو البيت الاول ما غاديش غادي يقدروا يماركيو البيت الثاني ويقدروا يماركيو البيت الثالث، سا ديبوندون ديال لو نيفو دو جو ديال ليكيب كيفاش غادي يكونوا لاعبين. دونك جوفنتوس تو كواليفاي حتى هو مزيانه، ولكن بحال المغامره الناس اللي تيبغيو يلعبوا دي ماتش ولا دي برونوستيك بلوز او موان صعب. المهم لو بروميير شوا عندي انا هو جوفنتوس تربح لو ماتش. دوزيام ماتش مانشستر سيتي كونتر ريال مدريد. بيان سور مانشستر سيتي كانوا ربحوا في لو ماتش الي، كانوا ربحوا الريال 2-1 في تيرانهم. الريال مدريد ابخي لا ريبريز ديال الكورونا فيروس يعني كانوا اون تري توب فورم، قدروا يديروا ريمونطادا وداو لا ليغا، يعني لو نيفو ديالهم الى توب الى ستابل. ما خسروا حتى شي ماتش دوبوي لا ريبريز، اللي كما كتشوفوا قدروا يربحوا تقريبا كاع لي ماتش ديالهم، ربحوا كاع لي ماتش ديالهم. لو ديرني ماتش تعادلوه حيت كانوا صافي ضمنوا لا ليغا، كانوا طوغناو ليفيكتيف، ولكن ربحوا فالنسيا، ربحوا السوسيداد،
ربحوا بيلباو، ربحوا فيا ريال. دونك هادو كاملين سو سون دي زيكيب اللي كبار واعرين وقدروا يربحوهم. بور مانشستر سيتي تكلاساو دوزيام ديال بريمير ليغ، رجعوا ان نيفو تا هما مزيان. يلا خسروا تقريبا، تقصاو من لاكوب كونتر تشيلسي، وخسروا كونتر ساوثهامبتون، وخسروا كونتر ارسنال في لاكوب عاوتاني. يعني غوارديولا نورمالمون هاد العام فوكسي على لا تشامبيونز ليغ. علاش؟ حيت هي اللي بقات ليه. يعني ما لي كوب الاخرين مشاو ليه، لا بروميير ليغ مشات ليه. دونك لا كونسونطراسيون توتال على لا تشامبيونز ليغ. عنده ان افونتاج ديال 2 بوت ا 1 اللي ماركاهم في سانتياغو برنابيو. نورمالمون اي لوجيكمون الا لعبوا بداك النيفو ديالهم راه غادي يربحوا، ماشي غير يربحوا، غادي يتكاليفيو بيان سور. حيت الريال صعيب انها تطلع عليهم بدو بوت في تيرانهم. هي كيلكو شوز اللي كي ني با امبوسيبل، ولكن صعيبه. انا شنو لو برونوستيك ديالي في هذا الماتش هذا؟ لو برونوستيك هو مانشستر سيتي نو كلين شيت. يعني الريال مدريد غادا تماركي كوت 1.33، يعني قادة تماركي، خاصها تماركي الا بغاو يتكاليفيو يلعبوا لو تو بور لو تو. حاجه اخرى، الا لعبوا لو تو بور لو تو يعني غادي يديروا يخليو دي سباس، يخليو يلعبوا على لاطاك، لا ديفونس تقد تجيها شي كونتر اتاك. بيان سور سيرجيو راموس ما كاينش في هذا الماتش هذا. دونك بو تيم تو سكور لوجيكمون غادي يدخل حتى هو. دونك كوت 1.53. بيان سور نزيدوه مع جوفونتوس تو كواليفاي. هادو هما لي 4 choix في هاد لي ماتش دو Champions League. Les deux premiers choix ils sont plus ou moins fiables، يعني bien analysés كما سمعتو. عطاتكم لي زارغومون ديالهم، ils sont fiables. هاد لي دو choix حتى هما ils sont bien analysés، ولكن صعب من هاد لي دو. يعني جوفونتوس تو كواليفاي و بون تيم تو سكور يقدروا يدخلوا يقدروا ما يدخلوش. المهم الناس اللي كيلعبوا دي ميس كبار خليو غير لي دو بروميي شوا. الناس اللي باغا تلعب المغامره يلعبوا ولا شوفوا. راه يمكن لكم تلعبوا هاد لي شوا في البيت بويلدر. يعني مثلا جوفونتوس هي كتلعبوا جوفونتوس تربح و تو كواليفاي، كتعطيكم اون كوت توتال ديال 1.95. جيسبر ان لا فيديو تكون نفعتكم. جيسبر ان هاد لاناليز تعاونكم. بيان سور كاين اللي كياخذ من لاناليز ديالك وكيدير لي شوا ديالو. دونك ها هي لاناليز عندكم مشوا ولا لي برونوستيك بروبابل. جيسبر ان لي برونوستيك غادي يدخلوا. وبيان سور لا وين كوم دابيتود. وفورسانو ما تنساوش un maximum de like et de commentaires pour la motivation ou pour le soutien. Force à nous la famille.